فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. بألتلا ترى لما سبا من سكلنك مسكوتاري هانك على نسلنا نالتي هانك كندا دونكيلتي هانك موني مالتي هانك سيكورونياني ميلانتي يا ماكوما من سنتورون دنياتو. إن شاء الله نمو أذكار التي فيما بعد الصلوات الخمس. أذكار أقوى وردو ميل سكي فرسل الكولا. الله سبحانه وتعالى بساقي لكم كان موحتو بي كبراكو كونغ ديناي أحكي لكي أكما كوني نانيا سفاني أتوبة الدين وفني نبيل موسى لمخو خالبة نعمنا انتهي بوروما نبيل إيسى لمخو لحالة نعمنا انتهي بوروما النبي موسى ما تمتا نيول تايبورين هم أدا بيت غني كم مسلمية بالمسلمية تخمن يعني تكلينتا النبي مو يقول الشريعة البورين هم كتو إتمي لأنه موسى تام جماعة محمد تام جماعة عليه الصلاة والسلام فني على حكيلا كيما وخافية نين من تلوتاتي النبي مو ميلو تنبتا ولتا مي بولانو نكيلا تا بلاس عليه الصلاة والسلام ني بوتي نخم مخون تيجي من نفس النبي مولتي بانكوينكا ني النبي متامن بولا النبي متا بلاس لا ولجوتي مخوكوتا تا مي بولا النبي متا بلاس لا الله كيلا عليه الصلاة والسلام مثالتو سيدنا أبو بكر الصديق هاري ولا ناتا كودوتي بنتون بي بنتاتو منتون مغني ما بي بنتاتو كل حني منتون بيتي هارول ناتا كودوتي من بوتا كيلا تام عليه الصلاة والسلام إنسي وتا تولجي حكيلا تاتا منا الله كيلا عليه الصلاة والسلام أتنتي كومي سيدنا أبو بكر الصديق سيدنا أبو بكر الصديق كتا سيدنا أبو بكر الصديق بالرسول الله صلى الله عليه وسلم كتا على كيلا الله الله كيلا لكيلا لسي وبلن كوكو نيما ولا سيدنا أبو بكر الصديق سيدنا أبو بكر الصديق نون تتكلوتي جنين كيلا بين عليه الصلاة والسلام إفنان ترمبتني مالا يبقى ممتلا جنين كيلا بين عليه الصلاة والسلام سيدنا عمر مالا بممتلا جنين كيلا أنا صلى الله عليه وسلم سيدنا عثمان مالا بممتلا إلى كي سيدنا أبو بكر سيدنا عمر سيدنا عثمان سيدنا علي أنين صايبو بايلتي إكتات كيلا بلانكول عليه الصلاة والسلام سيدنا أبو بكر الصديق رضي الله تعالى عنه ومن نفس من تون بيتي وتعمي بلانو كيلا تا بلاس عليه الصلاة والسلام أفو موضوع تاسي بلانا بلاس لا ني كوين كوين نسك كيلا خينك صلى الله عليه وسلم دينوتو إنت كان تا موضوع تا تيري فايدا من كوجان مولت من فاين سبحان الله إسافين نما كود جحيم ستيلو إسون تاتو بي إمان سون بي والله جحيم ستيلو لجنتي التالا من مهم تابولا لكيلا بلاس عليه الصلاة والسلام أبدا فني قال كيلا رسول الله رسوله أبولتا تلقى هذوك تابولا جي ثم دو نمن من ساق منا ويكون اختلاف الأئمة الكتاب منا سنة الإمام مالكي وحاجته الإمام الشافعي وحاجته ولا اختلاف صفة بريبيبه إميجي اختلاف صفة إنه مثال تساين الله كيلا عليه الصلاة والسلام هكودو كسلوتو من ساقة خباروتو يتلقول الساقولو غانا بسلا كين تاكلا ولتان توتي دي ولتا مكولو كوتو فسارولتي برا كولو فاني مخالا بويفو وانتو ولتاتي دي مبوطال مبنسوهم أذكارو يميل جنتي ni ina ta adkaru fenfenti salo koma ya kan adkaru nake حتى استغفر الله ما حتى بلا تسبيحات الله حتى بلا آية الكرسي لا حتى بلا معوذات الله أني سفالو نيلس كسلو دني القرآن كسلكم الله كي عليه الصلاة والسلام أتوكو كو السلامة ألتا توغ السلو فو أما منتون البلو سيبول غامي كم بسلي ما منتو كو في آخر الصلاة سلو لبان التشهد لبان لا كتو
ni ko tashahhud liste salatu ibrahimiyya min kara wal salut barhabo salo kono hana salatu kutake kilim bon ni min moke itamu wahabiyalati son woma itamu wahabiyalati son nyimma wallahi tahki wahabiyati ni min manyin ke salo ko meza bon janne to mandiro na ta sunna mogol kan ko sunna mogol ko wahabiyallam ko wahabiyal kimi so sallallahu nabi ma idan min falata kuma kan satusalu anhu yawm alqiyamah istamanyin ka kuma kan nyimma ala saha nyama aljamal usni tumari da falata hayyun indak abi sunni ari bulu abi fe ari bulu bral jamal usni da nyin ka le kuma kan nyimma yijene min fo nyimui neti puisque seno mohol gwala mohol yento iseno silanyi ma kele sila kurunti alomba lo yenyinto atigo fana ta batabo ka hata problem sto kila silani mo kuta silante kilinta alayhi salatu wassalam bon ni kurata salola deni ta fo be kurala enkela ibata minti tan mo fonta non ta minti wurula minimum yeke bakela nyamale ibata minti wurula ta ba ita hanyin be effacer hayin be boje hana ku table nyin be place la hana kelo fana mute bulu ni min manyinke nyinte silakan na hakili ne sila sifa jama munti sila sifa jama munti nin hadithu nyil mansaha khibaro buluma yakhafo nyen ko nyim mansaha na sahata ihi bangato itel mu masibun tungoti ise doje fa kan buto efe e dimini maningejo futa e kalaminto ni mi ke ko jahim bi makonondi ita be dimin da kila sallallahu alaihi wasallam la silo bar lama ko ba ko mi ta tainke hadimi wo mai ko me nyin jabu yante kerum dugo kam min ke ta bo dola a hasiya yim hol jabu ya kite ka hakki se mi ngama e dimin ni munna ila dimin mu shintan wal di faketo al mun kisra shintan na hakile nyin le mu adkarulti mo se milke salul kuma nyin le mu adkarulti موسم من تفرسلو بيكوما نيكراك سلف السلام عليكم يامي أستغفر الله لا هنت الله أستغفر الله سنياسبا كلي أني آية الكرسي أقطع الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم الكيل عليه الصلاة والسلام قم ينسمه بالنار جنة ينكرم قول صلوا بكم وكفوفه يلبيمو جيغولتي أقول ترى هي بلو كالا دي مبات الكرسي لكن صلوا بكم أن ينفض متى الجنة نا هدي من كالا الجنة دوم كين عصيا كوني سون تنتنا فتكي نهاية كسد الجنة كوني فقط ديرة تستخر الجنة حديث لول سنة كم حديث سبعين كوني فقط كم سبعين من ساعة يمدو الجنة فوفخو أقطع حالنا كيف فعلله ولو تبدنا الجنة حديث بكم على النما برا قطن تنتي كوني فقط إذا سوفولو أوبليجا ببنار جنة سادة باي خمينك بري إذا كم فقط يبتعلى على الجنة برام كوني فقط ديرة يبتعلى على الجنة ليه فوسنتي ما يخاف فين دنيا خمبي آية الكرسي كيلين أتموت خمس سيدول أتموت دي مارلانلت هي لا دوار جنة سالتونين كافر آية الكرسي كرسا دوار جنة وما دوار جنة أكوتونين مغوها كو جوبا لكي كو سفا دول بيجي ولا تعلم منتو بري حديث سفا يسي فان دي مالا isi fanga diema la hajigi ni mala siya haditha sifa illa koto ikani fang ijon jombule fanga la kuja kulketa la ko ba ko men ni neka al mun kisloma al tala fanko subhanahu wa ta'ala ako inna ma yataqabbalu Allah min al muttaqin al tala al naslana rasul tata ito wato be ita khani ni al nyabe kulkela al mun kisla lulawma al benasoma na hakilin nyillemu azkarul ti nyillemu wurdul ti mil sekesalokum bon جنا فنقول لا إله إلا الله من فوق لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد نيسي نياسا بصبح سالكولا
لا إله إلا الله فلان يغفنا لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه له نعمة وله الفضل وله الثناء الحسن لا إله إلا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون كودو بيجي سال تريا نين خاطر حانو بس كالجنا التريا رين برا لا كودو بيمله برا هال تريا كودو لنهم وميكي نين فنا سينيا سبا سوبا سالوكوما نين فيت سالوكوما قل هو الله فنا سوبا سالوكوما سينيا سبا قل أعوذ برب الفلق سوبا سالوكوما سينيا سبا قل أعوذ برب الناس سوبا سالوكوما سينيا سبا fitri salo ko mo fana abe saba saba ngel mil ma dante ito or mustafa sabalti suba salo ni fitri salo ko ma salo tol ko ma kilin suba salo la ilaha illa allah folo anin fulan no saba saba anin qul fuloni qul huwa allah ahad or fana saba saba donc wol fitri salo ko ma ni anin suba salo ko ma ni fitri salo ko ma bar to be kilin namu ayatul kursi wo salo be ko mo mumkin kilnati min musa basabati suba salo ni fitir salo ko ma ngeno wolle madan fungo ino qul wallahu ahad wa an qul a'udhu birabbil falaq an qul a'udhu birabbin nas ani la ilaha illa allah wahdahu la sharika la ani la ilaha illa allah fulan yo wala musa basabati fitir salo ni suba salo ko ma al ben nasawma al makarim bin fanati wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh